السلام عليكم، السلام عليكم. راكم على صفحة صوت البرج. واش رايكم بالتيفو هذا؟ الله يبارك، هذا هو التيفو تاعنا، هذه هدرتنا، هذا هو، سامحني، هذا هو المطالب تاعنا، هذا واش نحوسوا حنايا. الشعب الجزائري هذا واش يحوس، وحنا خاوه خاوه، حنا مع الجزائر complet، لا قبيلي لا عربي لا حتى واحد. خاوه خاوه، هذه خاوه خاوه، 1 2 3 viva l'Algérie. وهذو هما المطالب تاعنا. حنا مع الجيش contre الخونة، حنا مع الجيش contre الخونة. تيفو هذا، السلام عليكم، تيفو هذا هو اللي غيخلي يجمع الشمل تاع برج بوعريريج من دارو جديد. وان شاء الله. بعد ما تفرقنا من قبل من التيفوات، يقول لك مع الحكومه، هذا تيفو خلينا من وجه نجملوا ان شاء الله يا ربي. وهذا دليل انكم متحدين، الله يبارك. الله يبارك. هذا ما كاين لا جوي، ما كاين لا ما كاين ديكتار، هذا بيبيه. هذا برج بوعريريج هذا كامل هذا. لا، احنا مثل الجزائر كامل، الجزائر كامل. خويا، ما كاينش حي خير من حي. حنا في برج، ما كاينش حي خير من حي، لا la Graffe، لا ديكتار، لا 5 juillet 217. حنا دايرين بيبيه برج بوعريريج كامل خاوه خاوه، خاوه خاوه. تحية الجيش الوطني وتحية الجزائر. تحية الجيش وتحية خربوش الصباح. vive طلع. ارواح ارواح.